السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم مع إلكترو سمير موروج. عندنا غسالة هذية من نوع أريستان. الغسالة هذية جاتني فيها مشكل كان في الطنبور هذايا لهنا نتاعها، هو أنه فيه رولمانات هنا الداخل، رولمانات يركبوا الداخل غادي الداخل من تالي كان فيه مشكل انه يرحي، يعني في برشا حس وما يحبش يدور. هاكا حليته انا وصلحته، هاكا رجع يدور الطنبور مريقل تاع الغسالة هذه. وعلى فكرة انه الغسالة هذية الاريستان البلوك نتاعها ملحوم لحمان راهو هذايا، والشطر الخدامي ملحوم لهنا مع بعضه ما يتحلش، عكس سامسونج ولا الجي وثم ماكينات اخرين يتحلوا بالبولونات. هذايا البلوك يخرج من الدار ملحوم. انا قصيته وعاودت لحمته تلحم وتخدم ورجع، وعملت له بولونات وتلحم ورجع مريقل. ومن تالي هذه الغسالة نتاعنا كيفاش ها هي، وكان فيها زادة عند الموتور نتاعها ما يصلحش، محروق موتورها. ركبت لها موتور اخر، بدلت لها غيرت لها الموتور نتاعها ورجعت الغسالة مريقلة الاريستان هذه. هاو باش نجربوها تويكا ونشوفوها كيفاش ترى خرجت. سكروا الباب، نحطوا على نمرو 5، هذايا اللي هو نمرو 5 هو الرابيد الغسلة السريعة. نشغلوا الماكينة نتاعنا هكا، شعلت الماكينة تويكا باش نعطوها الديبار نتاعها. هاكا تسكر الباب وتو باش تقبل في الماء الغسالة. حلو السبالة، هاني الغسالة تويكا تقبل في الماء لهنا. تو قاعدة تقبل في الماء الغسالة باش يبدا الطنبور يدور نتاعها. وين واضح تبدا تعبي في الماء وباش يدور تويكا باش نجربوها مع بعضنا نشوفوها خدمتنا كيفاش خرجت. هي الغسالة نظيفة، نزلت نظيفة جديدة باهية. هاكا الطنبور رجع يدور نتاعها مريقل، رجع عادي طنبورها. هاكا تو قاعد يدور يمين ويدور يسار. تو في مرحلة الغسيل، الغسالة قاعدة تغسل في الدبش. الغسالة كيفاش جنابها من هنا كلها نظيفة، مازالت الغسالة تاع الكليون مستحفظ عليها. ومن المستحسن ديما إنسان عنده غسالة وقت اللي يسمع الطنبور يبدأ يرحي يعمل في الحس يوقف عليها باش يكون ديما التصليح أخف. تويكا هي عوني قاعدة تخدم أو كل حس تنحى. تو قاعدة تدور يسار وتدور يمين. تويكا باش نجربو حاجة أخرى نسمو الطنبور نتاعنا. تو باش نبدلو وضعية ليسوراج، نطفو الماكينة ونحولوها في وضعية ليسوراج وباش نشوف الطنبور نسمو حسو نعطوها ديبار. تو البومب هنا قاعدة تخرج لنا في الماء، البومب هنا قاعدة تخدم، هذا الحس نتاع الترمبة هاي تخرج الماء تويك قاعدة. باش يبدأ دور أقوى في مرحلة العصران للسوراج. هاكا توا الطنبور نتاعنا بدا يدور وباش يقوى السوراج نتاعو.
خرجت ماكينتنا هكا خدمة نظيفة وطيارة. وننصح ديما أي إنسان من الناس المبتدئين بعد ما يصلح ماكينة ويريقلها يعملها تيست عنده ويخدمها ويجرب ماكينته، باش كي يهز كليون يهز ماكينته أمورها واضحة، وكان عنده أي ديفو عنده أي حاجة صارله نجم يصلحه في وقتها عنده هي في الأتلية عنده. أنا ديما أي غسالة بعد ما نقوم بتصليحها نجربها نثبت كل شيء، عندي شي غلطة عندي حاجة أي حاجة. وفهمت كمان قبل في الإلكتروفان وهذه البروسيستا فهمت كان فيها كيفاش ثم برشا ديفوات تقع، وكل عندي فيديوهات نجم ترجعوا لهم تتفرج فيهم وتعرف برشا أعطال على الغسالات. هذا حق هنا أنا غيرت لها الموتور نتاعها وفحمات جدد ركبت، يلزمني نجرب ماكينتي ونثبت روحي. هيك الماكينة كيفاش قاعدة تخدم مريقلة توا راكحة أمورها واضحة، باش يمشي شوي بشوية ويقوي الفيتاس. كما قلت لكم هو الفيتاس يقوى من التاكيماتر نتاع الموتور، فهمت كان فيه زادا وريتهولكم كيفاش نقيسوه وكيفاش نثبتوه. عاوين قوى الفيتاس تويكا هاني حسها توا ما عادش ولا تراكحة الماكينة، الحس اللي كان نتاع الرولمانات بدلناه. هذوما الرولمانات اللي بغيرتهم لها عاوينهم فرجك الحالة كيفاش عاويني ما عادش طعم في الحس هنا. هذيا زادة كيف فرج الماء نتاعها زادة ما عادش تصلح بالماء، عاويني ما عادش تصلح. تنحى الديفو والموتور زاد تغير نتاعها كما قلت لكم، وهكا رجعت ماكينتنا شغالة أمورها واضحة ما شاء الله. اللهم صل على النبي. هاكا قدامكم كيفاش تويكا الغسالة خرجت رجعت دوريجين الغسالة. ان شاء الله يا رب يكون الفيديو يعجبكم. اعمل جيم واشترك في القناة وبارتاجي الخدمة باش يوصلك ان شاء الله ديما جديد من عند إلكترو سمير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.